طب ليه ريد بول مش بتتكلم عن منتجاتها في الاعلانات بتاعتها؟ ده بقى سؤال حلو، خلينا نجاوب عليه. اللي ما تعرفوش بقى ان ريد بول اصلا من تايلاند مش من اوروبا. القصه بدات لما راجل اسمه شاليو عمل مشروب بسيط للعمال والسواقين عشان يفضلوا صاحيين طول الوقت. لكن في يوم جه راجل اعمال نمساوي اسمه ديتريتش جه تايلاند في رحله شغل. جه هنا بقى وشرب المشروب ده، فاجئ ازاي المشروب ده خلاه مصحصح طول الوقت. وهنا هو شاف في المنتج ده حاجه هتغير العالم كله، وقال احنا ممكن نبيعه للعالم كله بس بشرط نبيع لهم الوهم مش طعم. وهنا تبدا خطه ديتريتش، يصرف ملايين بس بقى مش على الاعلانات التلفزيونيه العاديه، لرعايه الرياضات والمغامرات الخطيره زي سباقات الفورمولا 1، سكاي دايفنج، سباقات الهارلي. خلى كل لحظه فيها مغامره مرتبطه بالجمله الاسطوريه ريد بول تعطيك جوانا، والنتيجه ريد بول تبقى امبراطوريه مقدارها حوالي 30 مليار دولار. وده يوصلك حاجه مهمه جدا، لو عندك براند او مشروع ما تبيعش المنتج، بيع الاحساس اللي حوالين المنتج او الماركتنج بتاعه. الناس بتشتري اللي هم محتاجينه، بس الناس برضو بتشتري اللي هي نفسها تكون. وبالتالي لو انت نجحت في حاجه زي كده هتكسر السوق. قول لي بقى انت بتبيع ايه فعلا في البراند بتاعك؟ وبس كده.